السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم مشاهير الجزائر ديزاد. اليوم جينا بخبر سليمة اللي جات تهين ام هناء بيوتي بعد ما فضحت امها بنتها. شوف. علاش جاية تبرد منكم؟ تبغوا اي كاين الوالدين اللي يبغوا ولادهم على بال الدراهم، كاين الوالدين اللي كي تعطيه يعطي يدعي لك دعوة الخير، ومين ما يكونش عندك يشنف عليك، ومين ما تعطيش تقطعي عليه يدعي لك دعوة الشر. اعطيني ولا ندعي لك دعوة الخير بالدراهم، دعوة الخير بالدراهم. قالها الشيخ شنو في كلامه؟ ها ما خيتي يخلي لي ما حبيبتي اللي كي نعطيها دراهم تقول لي يا درا عندك ولا نزيدك 1000 اورو. رسلتها لما قلبتها لي تمتم ما نديش، قالت لي قري بناتك وراكي في الغربة وزيديها في عمرك. احتاجيت خوتي كاع جاو حطوا دراهمهم ورسلوا لي. يا حوشي يا بنتك اشتاقت قرعه فونطه فريجيدان هذاك تقراه واو. هنا بيوتي ملكة المشاهدات، شتي انتوما اللي وصلتوا لبنتكم ماشي حنايا. حنا كنا نطلعوا نكلاشو كيما راني نكلاشي كاع فيهم، كاع كلاشيتهم وكاع فوتهم في المهراز وكاع دقدقتهم وكاع غلبتهم. انتي يا النبيلة انتي اللي جبتي الهلاك لبنتك، انت اللي حطمتيها، انتوما اللي خنتوا لها وراها السلسلة تاع ال diamant وراها عندكم في الدار، قالت لكم رسلوها لي نبيعها وناكل، ما بغيتوش ترسلوها لها. ها وراها الذهب براسليات اللي راهم عندكم في الدار، قالت لكم رسلوا لي ذهبي نبيعها نحطها في البنكه، ما بغيتوش ترسلوها لها. ها وراها القش اللي الزيوت يتهود بالكابل تاع قشوشه ترسلوها لفرنسا ب tenue وحده وتخلوها تروح تجيب وتشري على الخياشه وتصاحب الكروشه راح تيبلعوا عليها ويقريسوها. ها شتا نقول فيك وشتا نقول عليك يا نبيلة؟ شتا نقول فيك يا مخليه؟ شتا نقول فيك يا اللي خالية، يا اللي خالية، يا النطف الحرامية؟ شتا نقول فيك اللي باك طلع normal قال لك راني باري منك؟ يا باك شهد فيك.